السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه يا حبايب قلبي في الجو الساقعة وفي الكفتة اللي برز الجميلة دي؟ طبعا زي كل يوم صحينا هنعمل اكل ايه. احنا طبعا في غلا والدنيا ما شاء الله عليها. قلت اما اعمل كفتة برز مش هتكلف معايا كتير. طبعا الكفتة برز انتوا عارفين من غير لحمة خالص، بدون لحوم. شايفينها عاملة ازاي؟ لسه طالعة سخنة جميلة، والرز ما شاء الله عليه مفلفل وزي العسل. مش احنا قلنا قبل كده احنا في مطبخنا البسيط لازم نتصرف ونعمل اي حاجة ونمشي من اللي في البيت؟ شايفين الكفتة عاملة ازاي؟ معمول بقى فيها حتة فحمة ما شاء الله عليها. يلا نبتدي نعمل الرز مع بعض. انت يا ميسا ليه دايما كل ما بنشوفك لاقيكي بتعملي الرز والاكل الاول؟ هقول لكم ليه. دلوقتي انا ممكن في نص ساعة اخش اخلص طبخة تبقى ممكن تاخد معانا ساعتين، احسن 100 مرة ما تاخد معايا وقت. وفي نفس الوقت لو دخل عليكي ضيف او دخل عليكي حد، او جوزك قرب يجي من الشغل، او حماتك طبت عليكي انا جايه في الطريق، او زميلتك او والدتك، او اي حد جاي عليكي، هتلاقي نفسك في ثانيه قمتي خلصتي الاكل. نص ساعه بالظبط مش هيكون خد معاكي وقت. واللي هيجي او اللي قاعد بره ومستني الغدا مش متوقع ان انت ممكن تكوني خلصتيه. طب ازاي يا ميسرة؟ اول حاجه ببتدي فيها لو انا هعمل رز وبسله، او اي رز وكفته، رز وفاصوليا، رز واي نوع من الخضار، بروح مبتديه بالرز. طب ما الرز يا ميسة هيبرد معاكي؟ لا مش هيبرد معايا. الرز مش هيبرد معاكي خالص، الرز هيدن سخن في الحله. انا هنا نزلت بحبه الزيت وحمرت الشعريه. بحب قوي ان انا احمر الشعريه واديها اللون الغامق ده، عشان لغايه ما انزل عليها الميه بتدي لون فاتح حلو كده وجميل في الرز. وطبعا قبل كده قلت لكم الحاجه الوحيده اللي بحطها على الرز هي الملح الابيض. طبعا مش كل انواع الرز، يعني رز السمك غير الرز الابيض غير اي نوع رز تاني، بس الرز الابيض دايما كده. هنا بقى نزلت بحبه زيت. طبعا انتوا عارفين دلوقتي احنا بنحط بالسنتي، ومعلقه سمنه. بعد ما كانت بتحط وخلاص ما عادش فيه دلوقتي بنتحاسب. ونزلت بالبصل. هتعملي ايه يا ميسة؟ انا بقى هعمل التخديعه اللي انا انزل فيها بالكفته. طب كل ده قبل ما تعملي الكفته يا ميسة؟ قبل ما اعمل الكفته. ونزلت هنا بالثوم. ليه قبل ما تعملي الكفته؟ زي ما قلت لكم ما بحبش اخد وقت في الاكل ولا في الطبيخ. بحب دايما المطبخ اخش نص ساعه اكون خارجه منه ومخلصه كل اللي ورايا. هنا انا ولعت على الرز وعملت التخديعه قدامكم، البصل والثوم. ونزلت بالطماطم زي ما انتوا شايفينها، ونزلت بالكزبره والكمون. وبعد كده غطي الحله. شفتوا بقى؟ احنا مع بعض اهو كملنا ايه؟ 3 دقايق وما كملناش 3 دقايق ونص كمان كنا خلصنا الرز وخلصنا الطبيخ. يا الله! طب والكفتة يا ميسة؟ مش هتاخد معانا 10 دقايق. طب ازاي؟ انا بقى مش هبعت لسه للجزار، ولا هبعت لحد لسه يضربها لي ويخلطها لي ويقول لي لا انا مش فاضي، طب المكنة عطلانة، طب لا انا عندي ناس كتير وبنتي ترجع مرة واتنين وتلاتة. لا. حصلت معايا مرة بعت بنتي وقعدت تيجي ساعة هناك، والراجل كان مشغول وما كانش فاضي. هنا طبعا الخضار اللي احنا نعمل بيه الكفتة. الخضار زي ما انتوا شايفين اللي احنا نعمل بيه الكفتة. يلا 3 دقايق خدناهم في الرز وفي التخديع. هنعمل ايه يا ميسة؟ هقول لكم هنعمل ايه من غير جزار ومن غير مكنة ومن غير اي حاجة. ممكن تعمليها في البيت دايما وتحطيها في اطباق وتحفظيها في الفريزر، في وقت عشاء، في وقت غدا، في وقت فطار. انت مش موجودة في البيت، ولادك عايزين يعملوا اكل بسرعة، هيطلعوا منها ويحمروا وهياكلوا، مش هتاخد منهم 5 دقايق. هنا نزلنا بالبصل. انا كنت عاملة كيلو رز وحطيت عليه المية. طب ليه كوباية المية دي يا ميسة؟ هقول لكم ليه.
شوفوا هتعمل معانا ايه في البصل. انا عايزه البصل ناعم جدا، وما يكونش ظاهر معايا في الكفته عشان ما يعملش معايا كتل، وفي نفس الوقت يضايقني وانا بلف في الكفته. انتوا شايفين البصل وصل معايا لايه؟ مرحلته بقت عامله ازاي؟ ميه. هنا بقى مش هقطع الخضار حته حته على اساس ان انا بعمل محشي، لا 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 لا، هقطع بالكميه الكبيره اللي انتوا شايفين دي، وهنزل في الكبه. طب يا ميسة احنا ما عندناش كبه. هيبقى عندنا خلاط. هيتعمل في الخلاط يا ميسة؟ اه هيتعمل في الخلاط نفس اللي بيتعمل في الكب. بالعكس على فكرة أنا عندي الخلاط بس برتاحش غير في الكب، وفي نفس الوقت لما بتكون الكبة بايظة بشتغل بالخلاط الموجود في البيت. هيعمل زي ما بيتعمل كده، اه هيتعمل كده بالظبط وأحلى كمان. أنا كنت على طول بستعمل الخلاط فيه. بقول لكم وقلت لكم قبل كده احنا كل يوم في جديد. ونزلنا هنا بالثوم، ايه هو بقى؟ نزلنا بالبصل وكوباية المية، وبعد كده الخضار، وبعد كده الثوم، ومرقة الدجاج. هتحطي مرقة دجاج يا ميسة على الكفتة؟ اه هحط مرقة دجاج على الكفتة. وهنا بقى الرز الناعم اللي انت بتكوني ضرباه في الخلاط، في طبعا كبة الملح اللي احنا بنستعملها ونعمل فيها الملح. هنا نزلت بالكزبرة والكمون وبجميع التوابل، وننزل بكل التوابل والبهارات السبعة وكل اللي نفسك فيه والقرفة وكل حاجة، لغاية ما تحس إن الملح بتاعها مظبوط. صلوا على النبي بقى يا جماعة، وتعالوا نكمل كلامنا. إيه هو كلامنا؟ إن إحنا اتعودنا في مطبخ البسيط كل يوم في حوار جديد، في طبخة جديدة، وفي أكلة جديدة، وفي حلو جديد. زي ما قلت لكم شفتوا بقى إحنا عملنا إيه. طب يا ميسة إحنا الخلاط بتاعنا مش بيعمل الرز وممكن يبوظ مننا، ما بيكملش الرز الناعم ده. طبعا انت عارفه ان انت بتنقعي الرز وبتنشفيه وبعد كده بتضربيه شويه شويه في بتاعه الملح، بتطلع كده وبيطلع معاكي كده. طب انا دلوقتي مش هيشتغل معايا وباظ مني، وانا لسه شغاله في النص كيلو رز او في الكيلو رز. في اكياس بتتباع جاهزه، ممكن بتجيبي كيس وتسيبيه عندك دايما في البيت. كل ما تعوزي تعملي بتاخدي منه وتعملي على قد الكميه. انت ممكن تكونوا اتنين بس شخصين في البيت بتعملي ربع كيلو رز، بيديكي كميه جميله جدا. عايز تعملي نص كيلو برضو بيديك كمية حلوة، والكيلو حسب عدد الأشخاص الموجودين عندك في البيت. وممكن تعملي الكيلو كامل وتحطيه في اطباق زي ما قلتلك وتحفظيه في الفريزر، وفي نفس الوقت هتستعمليه كل ما تعوزي وكل ما تحتاجي منه هتستعمليه. هنا بقى عملت ايه ميسة؟ هنا نزلت بالخضار. طبعا اوعي تنسوا اللايك، اوعي تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس معانا دايما عشان يوصلكم كل يوم فيديو جديد وحوار جديد وأكلة جديدة وحلو جديد من مطبخ البسيط. شفتوا بقى احنا عملنا ايه رأيكم؟ اهو ولا رحنا الجزار ولا رحنا المكنة ولا أي حاجة، وعملنا العجينة اللي زي الفل، تاهت الرز بكفتة، ولا مسكنا الهون وقعدنا ندق لما نتكسر وجسمنا كله مبقاش فيه حتة عشان نقدر نقوم نعمل الكفتة. هقول لكم على موقف حصل معايا. جيت في مرة كان عندي ضيوف وكانوا عايزين ياكلوا كفتة برز، وانا قلت لكم قبل كده وبعت للراجل قلت له انا عايز اعمل كفتة برز. كانت المكنة بايظة. طب اعمل ايه؟ اتصرف ازاي؟ جيت اعمل في الخلاط طبعا شوية وما استحملش، وراح بايظ معايا وما قدرش يكمل شغل معايا. رحت ممسكة كل واحد من ولادي هون ويدق يدق في عجينة في عجينة الكفتة. لما احنا اللي اتكسرنا لغاية ما نقوم نعمل الكفتة كان احنا خلاص ما فيناش ناس. مش ده اللي كنا بنعمله وكان اهالينا بيعملوه زمان؟ ايه يا أسامة، الله يهديك يا أسامة. طبعا أسامة كالعادة لازم ينقرني في كل تصوير وفي كل ايه تسجيل. شايفين الكفتة ما شاء الله عليها زي العسل. شايفين عملت معايا كمية ايه؟ ده كيلو رز، عملت منه كور وعملت منه زي ما انتوا شايفين الكفتة. والله العظيم طلعت زي العسل. ايه رأيكم؟ سهلة ومش هتاخد معاكوا 10 دقايق في البيت. زي ما قلت لكم 3 دقايق للأكل و10 دقايق للكفتة وللتحمير وهينزل في التسبيكة. شفتوا كده بقى؟ ايه رأيكم انتوا؟ كانت التسبيكة جاهزة والرز جاهز، كل اللي عملناه ايه هو؟
ان احنا حمرنا الكفتة وحطينا الاكل على طول. هنا طبعا جبت الصينية الواسعة دي عشان احط فيها كمية عشان ما تاخدش معاكي وقت. كل ما الصينية تكون واسعة كل ما هتخلصيه بسرعة ومش هياخد معاكي اي حاجة. طبعا الاكل ده كله زي ما انتوا شايفين ما كملش معانا 11 دقيقة وكنا خلصناه كله وكنا طلعنا اتغدينا. دايما انا عايزاكي ما تحسيش ان في ضيوف بره او جوز منه جاي وانا هاخد وقت في الطبيخ ولسه هقعد. ليه بقى؟ لان احنا بنغلط غلطه. لو انا هعمل بسله اتدنى اقشر في البسله ولغايه ما اقشر البسله اقوم اعمل التخديعه. لا، قومي اعملي تخديعتك، قومي اعملي الرز واقعدي اعملي البسله زي ما انت عايزه. مش تاخد معاكي 5 دقايق وهتحطيها في التخديعه. ليه تقعدي وقت وليه تصبري ده كله؟ وليه اللي جاي ما يلحقش ميعاد الغدا ويقول لك انت اتاخرت عليا؟ ولو في ضيف مش هتاخدي 5 دقايق 10 دقايق في الطبيخ. انا هنا بقى نقلت في الطاسه دي لان الكور ما ينفعش انها تتحمر من فوق ومن تحت، لا وترجعي تقلبي. الكور لازم تحمر مره واحده. فنقلت الزيت هنا في الطاسه دي عشان احمره مره واحده. وهنا شايفين ما شاء الله عليها بتفكركم بايه؟ بالزلابيه. بنعمل كفته زلابيه، شايفين عامله ازاي؟ وطلعت. عملت ايه هنا بقى يا ميس؟ شايفين ما خدتش وقت. التخديعة جاهزة. معلش وانا برفع الغطا طبعا مية البخار نزلت على البوتاجاز ونزلت بالكفتة. ايه الوقت اللي خدناه؟ احسبوا الفيديو وشوفوه. ورحت جايبة طبق محترم وكنت مولعة على فحمة وحطاه في نص الحلة وحاطة حبة زيت ومغطية لغاية ما يبرد. والرز زي ما انتوا شايفين سخن ولا برد؟ ما بردش، ده بالعكس احنا لسه بنقلبه كمان. يعني ال10 دقايق اللي خدناهم معقول؟ ايوه معقول يا جماعه. احنا اللي ممكن نخلص الاكل ما يكملش معانا وقت. ممكن نعمل اكل فرح ما ياخدش معانا وقت. بنصيحتك وبدماغك فكري، ما تاخريش نفسك، استعجلي امورك. خشي مطبخك وانت ناويه وانت جاهزه ان انت تخلصي وتطلعي بسرعه. صلوا على النبي بقى وهتنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان كل يوم فيديو جديد وكل يوم في طبخة وفي حلو جديد من مطبخ البسيط. شايفين الكفتة عاملة ازاي؟ يا جماله يا جماله، ما شاء الله عليها الريحة. وأحلى حاجة بقى الفحمة. يا لما تحط الطبق كده في نص الحلة وريحة الفحمة تبقى مالية الكفتة. كفتة ايه؟ دي مش كفتة يا جماعة، دي احسن ما بتجيبيها من بره مليون مرة. واحسن من الكفتة اللي بلحمة. محدش في الدنيا يقدر ياكل عندك ويقولك الكفتة دي من غير لحمة. محدش هيعرف يميز ابدا. بالعكس هتطلع جميلة معاكي وتطلع تحفة. ايه رأيكم في الكفتة؟ طبعا الرز سخن وجميل اهو.